يا بناتي لا بأس أن نقوم بإطلالة خفيفة على مسار المحتفى به كي يعلم الذي لا يعلم وكي نذكر الذي يعلم هذا المسار ويتابعه عن كتاب. تفضلي يا ليلى. بسرور أستاذ. إذا المرحوم بارك النوري أسس ما بين 1968 و 1974 مجموعتين موسيقيتين The Bird وسوس 5، وفي سنة 1975 وعضو ومؤسس لمجموعة أسمان. في عام 1977 سجل مع مجموعة أسمان أسطوانتين من فئة 45 لفة، وفي نفس السنة سجل مع مجموعة أسمان أسطوانة من فئة 33 لفة سهرة حية بمسرح الأولمبيا بباريس. وفي سنة 1977 إلى 1984 سجل مع مجموعة أسمان عدة أشرطة كاسيت. سنة 1977 دائما قام المرحوم بعرض موسيقي مع مجموعة أسمان بمسرح الأولمبيا بباريس بفرنسا. نفس السنة قام بعرض موسيقي مع المجموعة نفسها بقصر الشتاء بمدينة ليون بفرنسا. وسنة 1977 دائما قام بعرض موسيقي مع المجموعة كذلك بقصر الرياضات بمدينة بروكسل ببلجيكا. سنة 1979 أصدر الباكورة الأولى، أصدر ألبومه الغنائي الأول. وسنة 1983 قدم حفلا موسيقيا رائعا بقاعة البورصة بباريس بفرنسا. وما زلنا في نفس السنة، سنة 1983 شارك في حفل بمسرح المعارض موريان بكندا. وفي سنة 1985 فاز بالجائزة الثالثة في المهرجان الوطني الأول للأغنية المغربية بالمحمدية. وفي سنة 1986 فاز بجائزة أحسن تلحين في المهرجان الوطني الثاني للأغنية المغربية بالرباط. وفي عام 1990 أحيا حفلا فنيا بمسرح رازا أودريخت بهولندا. في عام 2003 شارك في المهرجان الأول للرحل بأكادير كريمة. وفي عام 2004 شارك في المهرجان الدولي تيميتال بأكادير. له محطة أخرى من محطاته رحمه الله. سنة 2006 فاز بجائزة الثقافة الأمازيغية صنف الأغنية العصرية. وفي نفس السنة شارك في المهرجان الأمازيغي بلاس بالماس بجزر الكناري. سنة 2006 دائما أصدر ألبومه الغنائي الثاني. وسنة 2011 صور فيديو كليب مشترك مع المغني مالك. سنة 2012 شارك في المهرجان الدولي موازين في الرباط. وسنة 2012 دائما شارك في المهرجان الدولي تيميتال بأكادير. وفي عام 2013 شارك في حفل رأس السنة الميلادية بالقناة التلفزيونية الثانية دوزيم. وفي عام 2014 شارك في مهرجان المقام الخماسي الأول بتارودانت، كما وأحيا سهرات فنية بجميع المدن المغربية. شارك في عدة سهرات بالقنوات التلفزيونية المغربية، وشارك أيضا في عدة برامج إذاعية وتلفزيونية، كما وقام بجولات خارج الوطن بكل من فرنسا، إسبانيا، كندا، بلجيكا وهولندا. إذا كما استمعنا سيداتي أوانسي وسادتي، هذا كان مسارا حافلا غنيا ومحطات كثيرة جمة في كل الأصقاع. والمرحوم أتذكر بأننا كنا وأصدقاؤه هنا كثر، كنا دائما في الإذاعة المدرسية بمولاي رشيد كنا نختار مجموعة قطع له كجينيريك كمادة موسيقية في الإذاعة المدرسية بمولاي رشيد. من ضمن ما خلفه الراحل رحمه الله قبل أن نمر إلى تكريمه من خلال الاحتفال بحرمه وزوجته، من بين أغانيه وقطعه الخالدة وريغر.
تتعرفوها الاخوان واريغر القطعه ديال الواريغر. ما كان واريغر ليلى ما تيكان واريغر إيكات مسكين ويطافيات اللي ضروري اللي بلا بابي قلوان دوك ما ساموسلم هذا سيطا مزدقوس هذا سياوس يقولا يا تمدارت نغد يا البريح فات كل القفوس غفوس فات الناوس يمد لهم طفليات هذه السبيل ولا إذا المرحوم رحمه الله كذلك كان يرسخ هذه الثقافة، ثقافة التضامن، ثقافة الاهتمام بالفقير. احنا اليوم في هذه الأمسية سنستمع وسنعاين جميعا هذه القطعة. واريغر.